عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ أمين عبد الحسيب الضريب. هنتكلم النهاردة إن شاء الله على لعبة رائعة جدا، هي لعبة تعليمية في المقام الأول. إزاي نعمل أسئلة وأجوبة وبس بشكل مميز وشكل جمالي. طبعا أنت بتختار الكائن اللي أنت عاوزه. أنا هاخد كائن كده، أي كائن، ممكن يكون كائن فانتازي، أي نوع من الكائن، كائن جايب صورة من على الإنترنت، أي حاجة. الكائن ده هيبقى ما هو إلا عبارة عن آه، مثلا حاجة كده ترحب بالناس او تعرفهم اسلوب اللعب ازاي، او يدي التعليمات يعني. طيب، بعد كده هنبدأ نقول مثلا هاجي انشئ كائن كمان معايا، بنت، وابدأ اجيب في الكاستمز هنا وارسم دايرة. طبعا انت بتختار من هنا الشكل بتاع الدايرة بتاعتك اللي انت عاوزه. ناخد اللون ده كده، وناخد اللي هو اللون الملء. ممكن نخلي ده لون غامق شوية. تمام. تمام. طيب، ممكن طبعا نعمل واحدة فوق واحدة او نعملها بشكل ثلاثي، اي حاجة يعني، مش مشكلة زي ما انت عاوز. تمام كده. وهنا الكائن بتاعنا هنحطه هنا. طيب، بعد كده طبعا ممكن نيجي على الخلفية، نضيف خلفية لو انا عاوز اضيف خلفية، بس انا مش حابب ان انا اضيف خلفية. انا كل اللي هعمله مثلا هعمل هنا وهكتب عليها هنا لعبة تعليمية، واجيب سيلكت ده، اضغط عشان اقدر اكبر الجملة. طبعا انت عاوز تغير اللون، غير اللون بالشكل اللي يعجبك. من هنا او من هنا عادي، مفيش مشكلة. تمام. طيب، هنبدأ نحط الكائنات بتاعتنا. الكائنات بتاعتنا هي عبارة عن أسماك، أو هنختار أي شكل طبعا، بس احنا هنختار المرة دي شكل سمكة، وانت حضرتك ممكن تطبق على أي حاجة انت عاوزها. هناخد الفيش اهيت، ناخد السمكة ديت. طبعا انت لو مش عاجبك السمكة نسيها ديت، انت ممكن تدخل في الكاستمز وتختار أي سمكة من اللي الأسماك اللي هنا، ولكن يفضل ان هي تكون شكل واحد للسمكة اللي انت هتشتغل عليها. وده ليه؟ لانه هيتم الكتابة عليها، وبالتالي المفروض ان كل الاشكال بتاعتها تبقى ايه، صح. تمام كده. طيب، هناخد مثلا الشكل ده. ممكن لو انا مش محتاج الاشكال التانية ان انا احذفها عشان مش تتلخبط معايا، وانا مش هشتغل على مظاهر، بالتالي مش لازمين. يبقى هاخد دي فيش، اعمل دوبليكيت مثلا، ارتبهم كده، احط اشكال كده، احطها بايه، بترتيب معين. وده هيفيدني برضو الترتيب ده في حاجة مهمة جدا هنشوفها مع بعض واحنا بنشتغل في الجزء العملي. كده انا وضعت الكائنات. فاضل عندي نقطتين مهمين. ايه هو السؤال بتاعي؟ طيب، السؤال بتاعك انت حضرتك ممكن تعمله حاجة من 3 مرات. ممكن ان انا اكتب السؤال على الخلفية زي ما كتبت لعبة تعليمية، واكتبها واخليها مثلا في الجزء ده. ممكن ان انا اضيفه ككائن من خلال البنت هنا، من خلال الرسام. ممكن ان انا اقول السؤال في الكائن بتاعي اللي هو السبرايت وان ده، او القطه يعني، وهي بتقول التعليمات. فانا اخده باي طريقه من الطرق اللي انا عاوزها. ممكن ان انا احطه كائن، مفيش مشكله. اروح جاي اعمل بنت هنا، واروح جاي مثلا اي سؤال نشتغل عليه، مثلا ايه، ما هي الاعداد الزوجيه. ممكن طبعا لو انا عاوز بس اظبط حاجه اكتر من كده يعني، ممكن احذف ده، احدد. ممكن ان انت تعمل برضو شكل دايرة، ممكن ان انت تعمل شكل مستطيل من ده كده، وتختار له لون. وهنا نقدر نكتب عليها ما هي الأعداد الزوجية.
استعمل علامة استفهام مفيش مشكلة. ممكن ان انت تروح محدد الشكلين مع بعض دولي اللي هو الكلام بكده، تعمل سيلكت اول، تحدد الشكلين، تعمل جروب، يبقى اصبحوا كده ايه قطعة واحدة. هنيجي هنا نعمل دي كده ما هي الاعداد الزوجية، او اختر الاعداد الزوجية. ممكن نقول اختر الاعداد الزوجية، اختر الاعداد الزوجية. تمام، خلصنا كده الايه. طيب هنا الاسماك ديت هنبدأ ان احنا نحط عليها الاعداد بتاعتنا. فهنيجي هنا على كل سمكة في وضع الرسم هنا، ونبدأ نختار لون طبعا يكون فاتح شوية او اللون الابيض كويس، وهنكتب مثلا هنا 20 من السلكت. تبدأ ان انت تحرك الايه الرقم، خليه في مكان يكون ايه ظاهر كده. تمام، وهنبدأ نعمل كل الحكاية. وهنا مثلا برضو نخلي اللون ابيض، ونكتب مثلا 13. وهنا نكتب مثلا 27. اي قيم بقى احنا بنكتب دلوقتي اي قيم، خلاص احنا ايه، هي مجرد بس ما احنا نفهم ايه الفكرة بتاعت الايه السؤال. انتهينا من ان احنا نضع الاجابات على كل سمكة من الاسماك. واهم حاجة ان انت تظبط المكان المناسب لكل سمكة حسب رؤيتك انت، يعني انت اللي مختار الاماكن بتاع الاسماك، فانت اللي مظبط الايه كل مكان وكل سمكة واقفة فين والكلام ده كله. طيب بعد ما احنا خلصنا من الحاجات دي كده، هبدأ على الايه الكائن الاساسي بتاعي او اول كائن معايا اللي هو كائن التعليمات اللي هو القطة دي. هنبدأ هنا وهنبدأ نقول الحدث بتاعي اللي هو عند النقر على العلم. ايه اللي يبدأ يحصل؟ يبدأ يقول لي مثلا السلام عليكم، او اهلا اصحابي، او اي حاجة هو عاوز يقولها. فهنيجي هنا في السي يقول مثلا ايه اهلا اصحابي. وبعدين ممكن زي ما قلنا قبل كده، ممكن تساعدوني في اختيار الأعداد الزوجية. ممكن هنا نزود السكند بتاعنا، مثلا بدل هي 2 نخليها 4 مثلا أو 3 ثواني حسب ما أنت عاوز. أهلا أصحابي لو هي ممكن احنا نقلل زي ما أنت عاوز برضه. تمام. طيب يبقى هنا هو بدأ يقول لك أهلا والكلام من ده. هو أنا دمجت هنا ممكن تساعدوني في اختيار الأعداد الزوجية، ممكن تكتبها على أكتر من سي زي ما أنت عاوز، مفيش مشكلة. طيب بعد كده هنبدأ ندخل على الايه الكائنات بتاعتي. بس قبل ما ادخل على الكائنات في حاجة مهمة، في حاجات انا محتاج ان انا أأمن مكانها. يعني ايه تأمن مكانها؟ يعني القطة انا محتاج ان هي مش كل واحد يحركها يسحبها يحطها في مكان كده وكلام من ده، لا انا عاوزها تبقى مثلا ايه المظهر بتاعها هنا في الشكل ده، انا مختار المكان ده كويس. وبالتالي هجيب الموشن ونختار الامر اللي اسمه جو تو عشان يحافظ على الاحداثيات اللي انا حافظها فيه. يبقى كل لما ابدا هي اوتوماتيك هتيجي في المكان بتاعها. نفس الحكايه اللي هو الدايره، انا مش هيبقى عليها اي شغل غير اللي انا عاوزها ان هي تدنيها ثابته في المكان بتاعها. وبالتالي هجيب الاحداثيات، يبقى هجيب هنا عند النقر واجيب الاحداثي زي ما هو. انا هسحب الاحداثي، طبعا انا مش محتاج ان انا اغير، لان انت لو بصيت على القيم اللي هنا هتلاقيها اوتوماتيك هي القيم بتاعت الاكس والواي اللي هو المكان اللي انت مظبط. وبرده الكائن اللي انا اخترت ان انا احط عليه السؤال هحط له برده الاحداثيات بتاعته. طبعا الاحداثيات ديت على حسب الموقع اللي انت حطيت اخترت الكائنات مكانها فين، فانت مش لازم تبص على الكائنات اللي عندي. طيب كده انا ظبطت رقم 1 الكائن بتاعي ده عبارة عن التعليمات، الدايرة عبارة عن ان انا ثبتت الاحداثيات، واللي هو السؤال ان انا ثبتت الاحداثيات بتاعته. طيب نيجي على الاجابات، وهناخد اجابة وليكن الاجابة 20. انا عاوز اقول له بص، لما ان انا اسحب الاجابة دي المفروض ان انت هتختار، فلما اسحب هنا ديت المفروض احطها في الدايرة هنا. تمام. طيب انا لما اجي احطها في الدايرة هنا هنشوف لها كذا حل، بس المفروض ان رقم 20 الاجابة 20 دي صح ولا غلط؟ المفروض ان ديت عدد زوجي وبالتالي يبقى صح. طيب هنشوف التعامل يكون ايه. طب افرض خدت 13، طب ده زوجي؟ لا، يبقى الاجابة تبقى ايه؟ تمام. طيب وبالتالي هنا هنبدأ نقول له ممكن هنا نزود كمان في السي في التعليمات ونقول له قم بسحب السمكة او الاجابة اللي انت عاوز تكتبها بقى، السمكة او الاجابة
الصحيحة إلى الدائرة. بس قم بسحب الإجابة الصحيحة إلى الدائرة. خلاص. طيب تعال ندخل على زي ما قلنا اللي هو إيه رقم 20. وهنا ديت طبعا أول ما أضغط عليها هي دي وديت هنا قيمة 20. طيب ديت إجابة صحيحة ولا لأ؟ طيب صحيحة يبقى هنيجي نقول له عند النقر على العلم، أول حاجة إن أنا عاوز المكان بتاعها يبقى ثابت، اللي هو بثبت الإحداثيات بتاعتها عشان لما أبدأ اللعبة مرة تانية أو كده إن هي إيه تكون في المكان ده. طيب تاني حاجة بقى أنا احتمال إن هو يلمس الكائن. طيب عشان يلمس أنا بجيبها إما من قاعدة اف أو هناخد حاجة جديدة اللي هي من الكنترول ونختار الأمر اللي اسمه ويت انتل، انتظر حتى. طيب حتى إيه إن هو هيلمس مين؟ الدايرة اسمها إيه؟ سبرايت 2. يبقى هاجي هنا أقول له من السنسنج مجموعة اللمس تاتشنج لما تلمس سبرايت 2 اللي هي الدائرة. طبعا ممكن ان احنا نغير الاسماء بتاعت كل كائن من هنا لو انا عاوز ايه مش هتلخبط. طيب بعد كده ايه اللي يحصل؟ اول حاجة لما تلمس الدائرة الاجابة صح، يبقى هنا ممكن اجيب سي واقول له مثلا جود او احسنت او رائع او برافو او حسب ايه اللي انت عاوزه. هقول له هنا انت رائع. ماشي. وبعدين يحصل ان هو ينتظر ويت مثلا ممكن ثانية او جزء من ثانية او ممكن ما ينتظرش زي ما انت عاوز. طيب وبعدين بقى بعد كده انا عندي هنا اقتراحين او اجابتين او امرين. ممكن حضرتك انت لما جيت هنا تحط دي كده هيقول لك انت رائع. طيب بس مش ملاحظ ان السمكة احنا مكبرين حجمها قوي؟ وبالتالي ان الحجم بتاع السمك ده المفروض كنت اصغر حجمه مثلا اخليها 50% عشان ان انا اسيبها جوه الدايره. يبقى ممكن احتمال ان انا اسيبها جوه الدايره، وممكن ان انا اقول له بص انا عاوز لما ديت تيجي الاجابه تكون صحيحه عاوزها ترتفع لفوق هنا. فبص انا هسحب لفوق هنا مثلا واجيب الموشن واقول له انا عاوزك ترفعها لي فوق. يبقى انت لو جيت اهوت اول ما ابدا اهوت هو ده هيقول لي اهلا اصحابي وممكن تساعدوني والكلام ده كله، هيقول التعليمات يعني قم بسحب الإجابة الصحيحة. ماشي بص كده لو أنا لمست في أي حتة أنت رائع وروح رافعها لي بعد الثانية فوق هنا. طبعا يبقى أنا ممكن لو أنا أحط أكتر من إجابة بالتالي السمك هتبقى كبير جوه على الدايرة دي، وبالتالي لكن لو أنا غيرت الحجم وصغرت الحجم فمش مشكلة عادي معي. تمام. يبقى الأفضل في الحكاية ديت إن أنا أصغر الحجم بتاعها. طيب ممكن حاجة تانية ممكن إن أنا بدل ما أقول له اذهب إلى المكان ده لا أنا ممكن إن أنا أقول له انا عاوزك تختفي. يبقى هنا اختفي. طب اعمل لجو؟ لا هشيل الجو ديت مش لها لازمه في الحاله دي. طيب بص نجرب كده. احط هنا في اي مكان انت رائع وهيروح رافعها فوق اختفت اوتوماتيك. بس طالما ان انت ضفت الامر اللي اسمه هايد يبقى لازم في اول الشكل تضيف الامر اللي اسمه شو اللي هو اظهار. تمام. طيب ممكن كمان ان انا اخلي فيها حاجه كمان جميله. ايه هي؟ ممكن ان انا اقول له كمان ايه رايك كمان ان انا اضيف لك درجات او نقاط. وبالتالي هندخل في الفاريبل هنا ونعمل ميكا فاريبل واكتب سكور او النقاط او اي حاجه انت عاوزها او الدرجه او كده. احط الدرجه هنا احطها هنا احطها فوق احطها هنا مثلا مفيش مشكله. طب هنا الاجابه هنا كانت ايه؟ صائح. طبعا خد بالك ان حضرتك ممكن تضيف برضو هنا ساوند، يعني ممكن اضيف هنا ساوند اهوت واعمل ريكورد واقول انت رائع بيوتيفول جود اي حاجه انا عاوزها. يبقى ممكن ديت او دي وممكن الاثنين مع بعض. طيب يبقى هنا هاجي اقول له فاريبل اقول له هنا الاجابه صح، وبالتالي اجي هنا او قبل ما انت رائع اقول له change النقاط، غير النقاط بمقدار 1 اديله درجة. يبقى هو كده جاوب إجابة صحيحة. طيب وبما إني عاوز أبدأ اللعبة كل مرة من صفر وبالتالي هرجع هنا في السبرايت وأقول له set النقاط، اجعل النقاط أو البداية دايما هتبدأ من كام؟ من 0.
تمام. طيب هنيجي على اجابه تانية اللي هي الاجابه ديت اللي هي اجابه 13. طبعا انت حضرتك ممكن ان انت تاخد الاجابه اللي احنا عملناها ديت دبليكيت وتحط تشيلها وتغير بس اللي هو الايه القيمه بتاعه الجو تو. تمام. طيب هنيجي هنا على اللي هي الاجابه دي. طبعا 13 اجابه صح ولا اجابه غلط؟ لا، اجابه خاطئه، وبالتالي ان هو لو سحبها المفروض ان هو تقول له ان الاجابه دي ايه خاطئه. طيب تعال نشوف هنشتغل ازاي. هنيجي هنا في الاحداث ونقول له عند النقر على العلم، اول حاجه بامن المكان بتاعي يبقى جو تو. هنشتغل بفكره ان هو يظهر ويختفي، يبقى هنيجي على اللوكس ونقول له اول ما تبدا اللعبه لازم تظهر. هنا عملنا برضو اظهار للعبه، تمام، لازم تظهر. وبعدين اظبط الاحداثيات بتاعتي. طيب بعد كده هدخل على الويت انتل واقول له لو لمس الدايره السيركل بتاعتي تاتشنج، انا مسميها سبرايت 2 اللي هي الدايره. طيب هنا هاجي اقول له سي حاول مره اخرى، تراي اجين، حاول مره اخرى. طيب وبعدين زي ما انت عاوز بقى، اما ان انت هتقول له جو تو او بلاش جو تو. انت ممكن طبعا هنا برضو تقول له هنا ساوند وتقول له برضو بالصوت، تعمل هنا تقول له برضو صوت، وتعمل هنا تختار ريكورد اهيت واعمل ريكورد. تراي اجين ستوب، وتعمل هنا كده تظبط الصوت بتاعك سيف. وهنا ممكن تكتب اي حاجه بقى هنا، حاول او تكتب اسم الصوت يعني. حاول اجي هنا افتح ديت واختار تراجعين احاول مره اخرى. تمام. طيب بعد كده هنا طبعا الاجابه كانت غلط، وبالتالي ايه اللي يحصل؟ اقول له بص طالما ان حضرتك غلطت وسحبت هنا ارجع مكانك تاني، وبالتالي هسحب الجو تو هنا وراجعه. وانت راجع عقابا ليك بقى، عقابا ليك اغير لك النقاط سواء قبل ما يرجع او بعد ما يرجع، واخليها النقاط بسالب، يبقى هنقصك واحد. واحد يقول لي يبقى هنعمل اخفاء، لا اخفاء فين؟ نيجي نجرب كده. ممكن تستخدم اختيار الاعداد الزوجيه، ماشي مفيش مشكله. قام بسحب الاجابات صحيحه. ادي كده التعليمات. اجي هنا اسحب 20 حطها في اي مكان مفيش مشكله. انت رائع. وبعدين تختفي، وهنا اداني ايه نقطه. طيب هنيجي نسحب ال 13 حاول مرة أخرى، وراح جاي عامل إيه صفر. ليه؟ لأنه خصم مني النقطة. وممكن طبعا إن أنا أحط هنا في الخلفية في الباك جراوند هنا، ممكن إن أنا أحط دايما بحب في بعض الحاجات اللي زي ديت أروح جاي عامل مثلا صوت زي صوت تشجيع الجمهور. ممكن إن أنا أحط تشجيع الجمهور ده في الإجابة الصحيحة. ممكن إن أنا أحط صوت موسيقى هادية، أي حاجة دي. اتمنى اذا عجب حضرتك. طبعا احنا هنكرر الاكواد ديت في الاجابات، الكود الاجابه الصحيحه اللي هو زي ده كود اجابه صحيحه هنحطه في كل الحالات، ما عدا ان احنا هنغير بس الايه اللي هو الامر بتاع الجو تو اللي هو البدايه. الامر الخاطئه الاجابه الخاطئه هنحطه ده نفس الكود، ما عدا ان احنا هنغير الجو تو هنا والجو تو هنا بالقيم الايه اللي موجوده حسب كل مكان انت اخترته. اتمنى اذا عجب حضراتكم الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس ليصلك منا كل جديد. شكرا لحضراتكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.